حباب السطر والتاريخ معزة وراي، حباب اليوم تحر نشم وغبش مضاي، عربا يوم تجوط ما بعرفه جاي لا جاي يلاقوا عدوك كان سبح النظم بيبياي. شير. مشاهدينا الكرام داخل وخارج الوطن الحبيب، رمضان كريم عليكم، وتصوموا وتفطروا على خير، ينعاد علينا وعليكم بالخير واليمن والبركات. حضرة جديدة وحلقة جديدة وضيوف جدد. أخونا الشاعر الشاب عبد الله أحمد عبد الله العايدي، والشاعر علي حامد بلال أبو آسيا. حبابكم وهلا بيكم في برنامج أمراء البادية. حبابك عبد الله. حبابك الله يرحمه. بسم الله مبدأة الكلام، والكلام غافية وقصيد، ثم الثناء على الرسول أحمد شفيع يوم الوعيد. در يا لساني من الشعر والمعنى واضح ما بعيد، ضرع الشعر ما بدر لبن، الكلمة أنظر فيها عيد، والكلمة ذاتها زي السهم كان اتفلت ما بتلفئيد. خلي البسيمة تضوي ليك الصدقة مو بس في السريد، والكشرة ما بتعني البغض مرات عشم، واللوم حميد، والعشرة بنساها الهوان، والبشرة مو بس رفع عتيد. حبابك والله يا الأستاذ محمد، سعيد أنا إني أكون معاك في الحلقة دي مع أخوي أبو آسيا، ورمضان كريم عليكم، والتحية لكم وللقائمين على أمر البرنامج وعبركم يا المشاهد الكريم، وكل عام وأنتم بألف خير. حبابك أخونا الشاعر الشاب علي حامد بلال أبو آسيا. حبابك والله يا أخوي محمد الطيب بكر، وحباب المشاهد الكريم، وبقول له رمضان كريم عليكم، تصوموا وتفطروا على خير. حباب أهلي وحدار العانس ومحنان، حبابكم بضمير صافي مو عكران. حباب نسيت صالة حلف وظهر وملان، وانا بالنسبة لي أولاد عم وأخوان. أبشر. حبابكم يا كرمكم قشط العبارة، هالنطارة البرقم سناب وحوار. يوم الكرنة والعكل اللي بيجي في الغبار، تفرح نادر الخلق الحوابس وغزار. أبشر. تحية لك مرة أخرى، وتحية للمشاهد الكريم. الله يديك العافية يا أبو آسيا، وحبابك وحباب المشاهد وحبابك أخونا عبد الله. بابا. ونسمع يا عبد الله. قال شاعر لسان قبيلته، التحية لكل القبائل السودانية. تحية لكل القبائل ولكل المشاهد. قال الكبابيش نحن في الصي والبنادر كوسنا، ما توجد اللبيب العقل قادر يسوسنا، كذب القلب دانينا ومزاجه بعوسنا، نادر عودنا ناتج عنه معدوم سوسنا، عالي غدرنا لا قاسونا لا بننطاله، وما تحشرنا سايبين كل زول فوق حاله، من خبرا يغينا فوق سند أقواله، طين خلقتنا معجون عزة من صلصاله، قبيل أبواتنا من وجه الطغاة ما ولوا، وصبارين تملي من المحن ما ملوا، مسيس قرح النفوس يوم اللطام بيسلوا، هسع جابوا عينات يصلوا ما بيزلوا، ومن ميلادنا ببزر الصبر لجونا، وحبوباتنا بقصص الرجال حجونا، نحن مفاخر السمحة التميس معجونا، بنخش المعارك نحن ما بزجونا، من تبينا ما توارينا ما تجابنا، ومن سنة وحلال وماتنا هن جابنا، نظم الدوش كطرشنا وغناو جننا، نحن برانا ليوم موتنا يتحننا، ورثنا البكرة تاجات فوق رؤوسنا درعنا، وشوفتنا السلاح هشنا وكدت ما صعنا، نحن وسط الصحاري يصلوا ما الزعزعنيات من داف رجلنا بيابا يتدرعنا، وما نزلينا شان عيش الرغيد وما دعم، ونحن صغيرنا أهلا للكبار يتزعم، قول للناطقة بالدغم اللذيذ وما نعم، كاس حنظل العز فوق لساننا مطعم، تعال نوريك مؤرخ وفي الكتب سطرنا، قد شرك الفقر غط ما بيعطي سيرنا، كرم الليلة معدوم ما توجد فوق غيرنا، نرمي الجثة عشان نديها جاي طيرنا، ونحن مزاغنا بالود أحلى من سكرنا، وفوق فعلا معيب حاشانا ما توكرنا، كم طبلنا أبواب للمشين سكرنا، والجوز ذاته ترخنا وحفل ذاكرنا، عربانا أهل بادية ورحيل وزعينة، أهل مزدار وأشعارا جميل توزينة، غير ما إنه نقبل كيف دفاق العينة، سيان جودنا محلا أو ليالي زينة. يا سلام. مرضاة الإله مسعى صغيرنا الناشي، نحن كبيرنا طايع مرضي لله خاشي، نحن أصلنا عزة وبيه نحن نفاشي. وابشر بالسعد كان لك رفيق كباشي، تبشر بالسعد كان لك رفيق كباشي. تبشر بالخير، تبشر بالخير. لك التحية عبد الله. التحية لك كمان. زهج التبري ما بعالجوه بن مسكن، قبل نلقاه صابرين فوق مراي يبكن. يا البيك المصايب كلهم بنفكن، ذهبا خم وأبيارا كتار زكن. الله كريم. يا عسل رفيقك حظه عاكس وداقر عاقب لمة الناس والمداين فاقر. إلى المرة دي كان الهويد بالصاقر بن صاقر ونواقر الصي وما بيتواقر. شر يمكن يا حسن بالحيل ضميري بدوره، لكن انتو عارفين اللي علي يموره. ماسك لي حد بصيا طويل عتموره، وزرين نجا يونس من أوافي بحوره. الله أكبر. نحن الدنيا ورتنا الرجال أصنافة، يا ما شفنا فيها وضقنا كسر وخلاف. ما دام عزنا نابحة من نفز ونخافة، كان كتم التقال وإن جات نواجب خفاف. شر الله. ليمكن يا حسن بالنسبة لي في الزايل أكبر منية هو ليم البلد والعائلة. لكن لينا يا حيلة التقيلة وخايلة مغصة وضيم ودوداوة وطموحات هايلة. انقلب الزمن واصبح سرام منافع، انتهت البلاد راحت حروب ومدافع. جهنم كان قبيل بنشوف له درب ودوافع، بعدين سوي من عدل القدم ليه رافع. قال عند الظروف اللي الرجال خزالة جبرتني بقيت واطيلي فوق ملالة. على اللي بيسمحين بمات خدي دلالة، جريته وبجري لسه حكام دقت دي الحالة. والله جريته لسه. نحن ربينا فوق عزم النبو ولا خال برضو متنا عارفين الورانا رجال. فاقرين بالهويد من سيح ولا جبال، وطالبين الله رزقا من بسيط وحلال. الله كريم. نحن الصحراء كسرتنا وعقب جبرتنا، لكن برضو لي وافر الرجال ورتنا. أيام من عمود الشاي لها سرتنا ذيل شهرين وما تراجعنا من فرتنا. التبر سوى للعالم دوادي ونايحي، خلى قلوبنا من عدل المداين ضايحي. قعدنا نزازي كل ما نشوف جبال اللايحي، وود الحرن قصة وعرقه قصة رايحي. نحن الصحراء عارفين امورنا يا حمراي، كل ما تمسى براي تلقى عندنا راي. مدافع كرنا اسيب كلهم مضايع، عجبوك عم لاقات الحديد ابوياي. شر بالفور الشرقي بالفور المتين غيره وركوب وقيافي، هاجمنا الذهب في صحراء الغزافي. شبهل منها بتعجز حروفه وصافي، جفناها بالعقب وسموم وصفافي. يا عبد الله الهندي خير الله بقول وعاك يا رفيق. تدقس تطوف غيق بتحلف ليك صادقي وغاشي 20 زي. اخذ بنت العم الضي زاي الضي كل الرهابه وعاك تدفق لي. يا سلام. تحية للهندي وتحية لكل شعراء بلادي. تحية للهندي والله. ثمرة القصيد ده الحكمة والنصايح. ايوه نعم. قال الزول انسعاله مع اللي بيغنوا لسان. ايوه. يسوي تعامله في نسج الحروف إحسان. العاس المعاني وخشن الملسان، كيفين يبقى شاعر ويحسه مو إنسان. الله يفعل. يتكتب الغدر منذ القدم ويتسطر. ما بكوس الرزايل اللي بالفضيلة مبطر. زهرك في القصيد لو كان رحيق ومعطر، بيظهر فيه نداك بيفقع بنزوة تقطر. وزي ما السعي ليه كسب المعيشة مباح، تبقى الخطوة ليه صلة الغرابة فلاح. صح. لو قادر تسوق النم غوافي ملاح، اكتب وصي واجعل غايتك الإصلاح. اي والله. وخلك يا رفيق دا فرحة المحزونة، والبتشيلة من الغير دي قد مزونة. غريحتك من طفح زايد وفي المخزونة، اكتب في الوصايا وجيب حروف موزونة. موزونة. سمح الجهد إيفاء للعهود والذمة. اي. وكعب النفس بين الناس بيشوفها مهمة. اي صح. أدي الكفء يقضالك مجاله مهمة، سهل الوثبة وصعب الاتزان في الغمة. يا سلام. الرؤية الصلاح لا بد من تتفسر. والمديون أكيد فوق داي إنه مو بيتجسر. صح. اللي بنحل بحبل الصبر بيتوسر، والعصي مين بقت محزومة ما بتتكسر. يا سلام. الزول اللي بيحبك فتش أسعد ساره. واحذر من عزيزك أوعى تفشي ساره. أجاك بالعذر لا تقابل وشك صار، والإنسان كمان حتما بعجبه الصار. أيوة والله. والحر بيوفي عهده كان استعصى أو مسموح. والرمة السجن بين الخلوق مفضوح. مفضوح. والتلج إن تركته على الشمس. حيسوح والصندل تحرقه بتلقى طيبه يفوح. الله بتلقى طيبه. ضرورات السلام للمركب اللي بتروح كان لابد من صنع الإطار مكبوح. الخلق النفس وداها شغف وطموح، حدد بالشرع أحكامه كي لا تطوح. أي صح. والحر قالوا بيبان العوج والصاد. أي صح. وموسى الكلمة فيه تمر القلب فالصاد. لا تسوي البعود لك بالمواجع الصاد، وحذر العاصفة من متوقع الإرصاد. الله فعلا. عينك سرك. أي. المنقودة للعزال. أي. وحبك بر أوعى تشمت العزال. قل الهيبة مقرون بالصبي الهزال، والأجواد رغم كدر الظروف بزال. بزال. فارغ الفكرة ثرثار بالدوام كلام. والمجهود بيحقق معظم الأحلام. أي. الزول الحنين بالطبع سلام، والبسمات تمثل بلسم الآلام. دراسة الجدوى ليه أخذ القرار، بتحدد القناص مع الفرصة المتاحة بسدد. طبع الشكوى تنكئ للجروح تجدد، والجرح ان تركته مع الليالي بصدد. أي. خاوي تلوبة يا الحبوب رجال بتفيدك. ونقي الصادق الحباك ومد له ايدك. مد له ايدك. شور ويتبادل الاراء وناقشوا جديدك، صرح القوة بثبت بفلح تشيدك. أي صح. مهما الدنيا تديك قدلة فوق تمرح، زيد اخوانك الرفق الصدور بالشرح. صح. بتوصيك مواقفك وبالبيان بتصرح، اعصر هادي يمينك والرمة انساه وسرح. أي. لا تعاين المظاهر والكلام وحلاوته. النار تفرز الزيت والربيت في جلاوته. أي. نفس الحال مواقفا ومعضلات بتفاوت وبتفرز الرخيص من النفيس وغلاوته. يا سلام. مرات الغلاف والصورة شاعة وميضة، لكن البواطن جوا جوا مريضة. اي والله. غربال الزمن واسعاد قدود عريضة، بتنقل له التلب المواقف ونجيضة. اي. ادفع كلك البعض اللي بيجيك قبلبه. اي قبلبه. ولا تقدم مقابل لاخوك شان سلبه. شان سلبه. الزول من بغش في الخوة كذبه بقلبه، بيفضل لك سند زول الصدوق من قلبه. وصلي على شفيع يوم الخلق مربوكة. صلى الله عليه. خلف ذكرى طيبة يدعو ليك ويطروكة. كان جاتك غوافي من الشعر مبروكة، تبقى علاج مشاكل مو غنى ودلوكة. تبقى علاج مشاكل مو غنى ودلوكة. مو غنى ودلوكة. الله يديك العافية يا أخي والله، وتسلم يا جميل. أخونا وحبيبنا أبو آسيا، وتحيات من عبرك لأخونا فضل سيد ود المسلمي، وهو زول أخوك ورفيق دربك وأخونا كلنا. فضل سيد ود المسلمي عنده معاك مجادعات كثيرة، منها في الصحراء ومنها في القزل ومنها في الطبيعة، وهو يفترض يكون حضور، لكن بما إن اليوم ما حضور بكرة حيكون حضور. تحياتنا ليه ولكل اللي بيشاهدوا مرا البادي ولكل اللي بيعرفوك وبيعرفوا ود المسلمي. تحية والله لأخوي فضل سيد ود المسلمي، له التحية صح عندما مجادعة الغزل والمجادعات والله طول قائمتها مع فضل سيد ود المسلمي. لكن يا محمد من إبداعاته أيوة بتذكر هو رايه كده قال ما حبيت عيونك شان أكون مقتول جيت أفهمك سيرة رفضت قبولي. أيوة. مهما صعبت الغاسن جدير في حلولهم بغيم وبحترم كل البنات بقولهم. يا سلام. عيونك انت بمشاعر فعلا. وعيوني هن من شدة خداح نعلا. أيوة. أنا والله بلتمس العذر لو زعلن إلا عليك لو مشينا القمر ما بيعلى. إلا عليك لو مشينا القمر ما بيعلى. فالبسيط كان رسل لي قال لي بعيد يا أبو آسيا والدر لنا ما قربين حفيدات مك منبر. أي. والكريم الدبين. أي. فكان قد الامبريريبات خلوا بالشبهن وكان نظم معاك بتخجل من تبهن. أي. قلت لك قشط زهون وورق الليش نفهن شتيلات قيف. أي. ونسام الشمال داعبهن. داعبهن. هن اثنين ظبيات غيرنا ما جرفن ونواشم محيجين بالولع سرفن. قال لي صبرنا ابو آسيا قال لنا السماح النادر برار بدي يفصلولهن بالمقارح حاضر. عوسي مو جديد فينا وغرارهن صادر قمنا مجهجهات زعم وتلوب وكوادر. قلت له ريدا من قلوت الهور بينهن صادر لخم افكارنا والسيطر عقب ما بغادر. هي. لما فينا سوين يا رفيقنا وادر مشتاق لمنودر وعيل عديل ماني قادر. الرقاب الجروف مبادر وبسطونة البحل في الانصقر والفادر. أي. بريال من غرامك فرقة بتبقى شادر كل ما توب رجوعي بتبقى ليهم مصادر. فلضمير الشاد عبد القادر وما يقلم درق بالصي وكفل النادر. محنك فيها مختار المخير وقادر يحلها ويصلح الحظ المعايا مكادر. يا سلام. والله. قال متيل قال عالي العلي القفر العظيم بادر دهيبت اللي عنده بوكر انه سطحتين ولوادر. الوادر. سواد غمد عقيد اللي الضريبي بسادر خدود الهافة في الفوق الضرايب هادر. قلت له لا مغلب كل طبيب النادر ومتملكني من زمن طويل ما بوادر. حفيت البنزل المعفي ليس بنادر ليها بضحي في عمري العزيز وبجادر. اي والله. قال لي البرق القلب من الصعيد الريم فزت عليه بالسهر الطويل مقيم. ريد الغدر البادية وسكن في الديم راقد منه يا علي بالمغص والضيم. والله راقد منه يا علي. قلت له ديفت الرق بنقطع يدي الهيم وعن سري سلبات كنجة ما بريم. سماحة طبيعي يلفت للنظر مكرم بدوية خلو ما جنصصت في فريم. يا سلام. قال ليات من كان مفلسف والفهم واقع له دهش الخاطر برقعين زرق تعلو. تعلو. قل للمن صدود احباب قلوبهم زعلوا صابروا وصابروا معروف الغرام دي فعله. اي والله. قلت لي ريد منه مرهور الصقيع جارع له علي ظاهر شديد للموقف متابع له. والله سيد رشيقك شوف له شيخ اسرع له جيب له البخر واللوح واربط من النعل. تحية لك يا اخو، تحية لفضل سيد عبد المسلم. يا عبد الله الله يديم وجود ست السماح الوافي. والله يحنن دائما مصايد ونافع. الله يرجع العافية ومنام الطافر، والله يحقق الأمل العسان مسافر. اللهم آمين. تساقينا على الغزل أخوان. أي. قال زمان كنا زمان بقلوبنا جولات الغرام بنصولة. أي. وهسه بقينا لا بنطيع ولا بنعصولة. بساتين الجمال السوت محصولة ترهق عنا بالشوف اللي دين مفصولة. الله يبارك. قبيل ناس ليلى أصناف العذابات سنة. وشهرا سيف لحاظ اللي عشوق نسنه. صابح قلبه شوق والذكريات ما سنه، كسر التوبة ودعاء العشق ما سنه. وقانون العشق جار في بنود حلال. وعقد الورطة للطبع العقد حلال. يتب مزدار طايف بين غرة وحلال، هو عشق الرايقة من متى زلة يا بلال. يا سلام، هو عشق الرايقة من متى زلة يا بلال. مرات طب قلوب هلة جروحنا مراهم. ومرات يقتلنك لا سجين لا تاهم. نهاية. مرات تبقى مجذوب للفروض ما فاهم، يا دكتور جنون يا إما شيخك نايم. أيوة. سلمى روايع الغنى سر حلاوته وقلبه عاشقك طرفه أسباب المنام بتغلبه. ضقت بغني لا من ذهني فيك يا حلبه، والشوق اللي بيخلي الزول يتوع قلبه. يا سلام. بديعة بديعة تمحن الراوي الفصيح الفز. وطبعك بين ندايدك في التفرد شز. شز. ما دفقت نظمك للمسامع مز، شوفتك عافية العين الموالية الخز. والله شوفتي حايزة مفاتن الحور بالعفاف مبتسمة حسنا غدر فوقنا والمحاسن أسمى، حسب الوجنة والخد العليه مرتسمة مغزى الرد ميعات والتحيات بسمة. لينا الخيزران عودك ندر ما انعقبها. ملت تريلا وانكسر الضراع في العقب. هلا هلا. مما تسوي عوم الوز ولعب الرقبة يفقد منطق الحنك وبتحل الرقبة. شان سياف لحاظك ما تلقى لم بارز. أنا تحصنت بيئة يا الكتاب الحارز. نتوئك بين تضاريس الهضاب البارز تخلي الزول يميني من الشمال ما فارز. أبشر والله. أبشر والله. قلبي الكاربو بيحبل التصبر ضغطه. سالوا الشوك سوات التفو في صداقته. جهد الساهو في وصف الفريدة لباقته، جهد الساعي في نقل البحر بيباقته. الله يبارك. ريدي معاكي بحبل الصدق ضفرته. وجهدي كان مشتت في غناك وفرته. وفرته. ثلاثة بزيدنا الشوق قدري ما عافرته، شامتك وابتسامتك وعمرك سافرته. تعالي أبوح لك من جوز رئاية زفرته. اسمك جوا في جدر الضلوع حفرته. الحين فاض وذنبي من الشعر كفرته، والشوق دفقت خزان الحنايا وفرته. سلمى غوافي بقدم الحنين ما شالك. وسلمى عوافي إن شاء الله الظروف باشالك. سلمى دلوك يا حليل وحليلنا الشالك، ما سمعتيه يوم سخب النميم شاشالك. يا سلام. مال كشكشتي في المشي لمريض خلخالك. وسبحان الله مشدود الظروف بير خالك. اي صح. كان بخلني زي قسم الهنا البخالك، ابقي حدايه بعمري الفضل بس خالك. يا سلام. كاسي قفاك يظلمك معتم حالك، واحد وحظي واختلف معاي احوالك. يبقى سؤالي يا الخصب السعيدة محالك، ما دنا منك الشوق بالحنين وحالك. ما دنا منك الشوق. مالك نافرة. ومالك ديما قاسي منالك، ما قالوا لك العايد العشوق غنالك. ما قالوا لك. قال قاسيتي من حسيتي بيه دنالك، كنك جدي يجهجهك البكشكش نالك. يا المرناعة يا زينة ومرن صلصالك. لسه عيني بطاقة العشم باصالك. قبيل الريدة بيدم الوريد نصالك، تمشي الروحة كان فكرت استئصالك. يا سلام. جات الليلة سمحات الغواف زاف فالك وفالي إن شاء الله يشبه في الملامات فالك. وين ما تحلي رايات القبور راف فالك، وينك ليا يا سلمى الكبد راف فالك. وينك ليا يا سلمى الكبد. كفك من عبغات العبير بتفوح. أي. وما توقعت في يوم لوداعي يلوح. أي. حالي محن القلب الصبور يسوح، خليك منه يا فاه الرماد لا تبوح. يا سلام. كفاك في الصرية الهرس الصديق، أصابع الحسرة ما كملتهم الديق. من الشوق بيلدق في القلب للديق، قوم للتوبة لا تنفش بالمرديق. من الشوق بيلدق في الكبد للديق، قوم للتوبة لا تنفش بالمرديق. يا سلام يا أخي، الله يديك العافية. الله يكرمك. والسلام. الله يكرمك. أبو آسيا، أنا بكتب لها النم البني الإعجابة، وهبت بخلي بالطلب البسيط بتاعي. أنا غنيت للعشاق حروف ربابة، وأنا حييت قدام ديل وحي الجابة. يا سلام. الحي الجابة. مرضين منه سنتين ما رقد بالطامن. أي. سبب منها الحور والبنات انضامن. أي. كان بس من حظوظ الطول ما قامن، اشوف اللي كركونها المحارب كامن. أي. ربشن قاطع الرد البهايم وحامن، عبالي جن عقيت للنصيب متيامن. أي. جوزرات من افرات للبشر ما رامن، عفيفات ظريفات خلقي ما باللامن. ما باللامن. أكان مو جسم ساكت والمحن بترامن، إن وداني أعتر وانهوس بأفلامن. رميشات تضربك صالة لا من تامن، شفيفات مثل عسل الخلي كلامي. يا سلام. كما شتيلات بموح فوق ضفاف وقيف براريبا جفل من البنيش ديف. أي. دغس البتاوك في المشاعر طيف كربل وانهدل نط القصارع الليف. يا سلام. فطيمات البشوقر بيق فرص حرات، قصيبات الدرو قلع المليص حرات. الحمى البتخني كل وريد عبرات، هجرت ديارنا عبد وحصدت حسرات. الله يحصد حسرات. جبرتني الظروف حكمت علي شديد، عيد تاني في العقب الملاني هويد. أي. حلل لي ما البتعب له الكزازة شديد، ابو رقب العيون وتبشتن الصنديد. هلا هلا. الليل جاب نسيمات الدعاش في عقابه، والقلب شاشه ومفله وكتر بدرابه. ورقب السحل قام فوق دلع شيابه، كثير مشتاق لعيل باقي لي مني مضرابه. الله يعيل باقي لي. بريريبة البطاردن واقع السيال، ورقابة الجنوب الفرحة الهطال. تقيلي وغالي تتحدى المير يا بلال، خدها والبسووق والصياغ راس مال. الله يخد. صبر اخي اللي ما حقاه العيون كبار، مدخورة البدل ما حلقت في تجارة. يجيني الليل ولي كف القطب تتمارى، والنوم تاني عيني فيه ناب الجارة. يجيني الليل عيني يجيني الليل ولي كف القطب تتمارى، والنوم تاني عيني فيه ناب الجارة. يا سلام. أقول أنساك وتوب كان فجأة تتماري لي، حسبي صبري شحة وقل وعد ما نحيلي. الجن كان بيجيبك لي تصبحي هيلي، تراي رافقته وانتهي حتى ما تقولي لي. يا سلام. يسيطين تلبي الرحم كوني بطين القجة وانصر من هويد الضيب. يا سلام. هلا تلقد لو الكتف المغطي وضيم مقتول هم ضمنتها ودي عبيد ما بطيب. ما بطيب. يا المولاي خالقك من عز فلصيلي، سهمك ناقر الكبدي وكتنك كتيلي. منايا الفي صحايا ونومي بتعرضيلي، شوفك وتاني يا مكزم اللي بتبقى عديلي. الله اللي بتبقى عديلي. المسك العشاريك في الدمير دمربك، منك وضعي سنتين بين قلب دربك. تربى العزة نادري والدتك تفخربك، بعيدا للبنات مشوار وزلقيت دربك. الله زلقيت دربك. ابو كزم العشوقك بالسار كحلته، رمشك به وصاص صبرين متين رحلته. رحلته. لهجك يا جمالك في البشر ما كحلته، فواق اللقح وحلاد عسل الحيين. يا سلام يا سلام. لي سنين متيم ومتمكن بهواك، لا فكرت سيبك ولا هويت غيراك. لا هويت غيراك. معقولة لعنادك كان سبب فيها، لكن نادي وهاضي وحلم بك كذي وما لقاك. والله مشكلة. هسه يلا وابدع في بهاك مولاك، طيبي وسالمي في صحة وسعادة عساكي. عساكي. وحاتك يا عليك دمع البريدك باك، لا تحملت ريدك ولا انا قادر انساكي. اي والله. قلب البنقر الولع وبتسمع تك، وكفل الوقت قوم قالع بسرب دك. بسرب دك. مرام الهزة عزمي ساسو باني بلوك، بحس وطعني ما بتبرد قدر ما حب. اللي صبري بيسمح النفايل قرضت جنيبة راشد العضت ليامها وعرضت. بارح في المنام لي مرتين انعرضت، خطبتها كن والشلة المحارب احترمت. يا سلام يا سلام يا سلام. يا اخي لك التحية. ابو هاشم لك التحية والتقدير، وتحية وتقدير لاخونا عبد الله احمد عبد الله العايدي، وتحيات لكل مشاهدي امراء البادية. كانت حلقة جميلة، وكانت حلقة مميزة، وكانت حلقة في حضره ضيوف جميلين ومميزين. لهم مكان وليهم محبة وتقدير واحترام. حتى نلتقيكم في حلقة أخرى من أمراء البادية، دمتم في أمان الله. Thank you.